إهداء من أم عبد الله إلى أخوها عبد الرحمن بمناسبة المولود. الحقوق محفوظة، أفراح العروسين بطلب مرحبا وعداد ما يا حب الراجل غما في قدومك والله اللي انكسب لي جيتك. مرحبا باللي على القلب لي برد وسلام، أشهد إن عروق قلبي بشوفك حيتك يا سيدي. مهنا يا مهنا مرفوع المقام، جدك اللي لا تحميت فيه حميتك، وانت سميتك على ابوي حب واحترام، من قبل تولد وتكبر واشوف حيتك. ابن عبد الله العروسين لطلب يرتدي على جوارك ألف مبروك عليك جيتك، جعل ربي يجعلك خير وحوالك تمام، يصلح أفعالك ويصلح معانيتك، ويجعلك حافظ كتابك وللناس الإمام، ويكثر إحسانك وطيبك ويستر سيئتك، ويجعلك فزاعة للحق في فعل وكلام، هيئة الناس ثارت هيئتك، تستر الزلة وتشوم عن درب الحرام، يوم ستر الناس يشبه لستر وخيتك. يا عريب الجد من خاله ولا من عمام، جعله يجعل الطيب من مريتك، يجعلك في ربعك ولا بيتك درع وحزام، جعلني افرح على العز جيتك. مرحبا وعداد ملاح براق الغمام، في قدومك والله اللي كتب لي جيتك. مرحبا وعداد ملاح براق الغمام، في قدومك والله اللي كتب لي جيتك. مرحبا باللي على القلب لي برد وسلام، أشهد إن أفرح العروسي بصوتك حيتك يا سيدي. مهنا يا مهنا مرفوع المقام، جدك اللي لا تحميت فيه حميتك، وانت سميتك على ابوي حب واحترام، من قبل تولد وتكبر واشوف حيتك. ابن عبد الرحمن اللي التهاني له لزام، له نبارك ألف مبروك عليه بجيتك، جعل ربي يجعلك خير وأحوالك تمام، ويصلح أفعالك ويصلح معانيتك، ويجعلك حافظ كتابك وللناس الإمام، يكثر إحسانك وطيبك ويستر سيئتك، ويجعلك فزاعة للحق في فعل وكلام، كان ثارت هيئة الناس ثارت هيئتك، تستر الزلات وتشوم عن درب الحرام، يوم ستر الناس يشبه لستر وخيتك. يا عريب الجد من خاله ولا من عمام، جعل ربي يجعل الطيب من مريتك، يجعلك في ربعك ولا بيتك درع وحزام، جعلني افرح على العز في جيتك. مرحبا وعداد ملاح براق الغمام، في قدومك والله اللي كتب لي جيتك. 9 6 6 5 3 3 3 4 3. الحقوق محفوظة، أفراح العروسين لطلب بدون حقوق يرجى الاتصال على جوال 0 5 3 3 3 4 8 0 2 1. للاتصال من خارج المملكة 0 0 9 6 6 5 3 3 3 4 8 0 2 1.